بتزعق لابنك المراهق وبتقول إنه مش بيسمع الكلام؟ طب أنت يا بابا وماما حضنته إمتى آخر مرة؟ كلمتين وبس. الكتاب المقدس بيوصي أبناء ويقول لهم بكل وضوح: أيها الأولاد أطيعوا والديكم في كل شيء لأن هذا مرضي في الرب. وكمان بيوصيك أنت يا بابا وماما وبيقول: أيها الآباء لا تغيظوا أولادكم لئلا يفشل. ممكن يكون الأولاد مش بيطيعوا آبائهم في السن ده، ودي حاجة مش حلوة، لكن كمان الآباء بيردوا على عدم الطاعة بالقسوة والإهمال والعقاب. العقاب اللي بيكسر مش بيبني. ربنا طلب الطاعة لبابا وماما العاديين مش القديسين بس، طالما ما بيطلبوش من أولادهم يغلطوا أو يسيبوا إيمان. وصية مهمة لكل أب وأم: الابن ابن لمن يحتضنه مش اللي بيتسلط عليه. بابا وماما اللي بيحضن معناه اللي بيغفر واللي بيربي واللي بيحب، وده الأب الحقيقي. والدليل على كده ربنا قال لموسى في رعاية الشعب: احمله في حضنك كما يحمل المربي الرضيع. وده معنى الأبوة الحقيقي، مش الحضن بس لما يكون ابنك طفل وصغير، حتى لما ابنك المراهق يكبر شوية وعنده تمرد هو محتاج لحضنك مش لعصبيتك. افتكر دايما ابنك هينتمي ويحب اللي بيحضنه مش اللي بيزعق أو بيصرخ في وشه. افتح حضنك قبل ما ترفع صوتك، سامح قبل ما تعاقب، خلي بيتك مكان رجوع مش ساحة صراع. شارك الريل ده لكل أب وأم محتاجين يفتكروا إن التربية مش أوامر، التربية بتبدأ من الحضن.